إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. أحسنت ما شاء الله. بارك الله فيك. أحسنت ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. سبحان الله ما شاء الله. رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صدق الله